صراحة انا كنت دائما من الناس اللي كيعارضوا الفكرة ديال نظرية المؤامره، ولكن ملي شفت هذا الفيديو هذا خلاني نشك. شوفوا معايا الفيديو وركزوا فيه مزيان. My gosh. They're all going against the wind. The wind's 120 knots from the west. Look at that thing, dude. هذا الفيديو هذا نشرته وزارة الدفاع الأمريكية، واللي كتأكد فيه وجود الصحن أو الأجسام الطائرة المجهولة. وكاين بزاف ديال الناس كيقولوا باللي هاد الأجسام الطائرة ممكن تكون صواريخ أو درون متطور للتجسس. لا، حنا كنتكلموا على مركبات السرعة ديالها 13,000 ميل في الساعة، أي ما يقارب 17 مرة ضعف ديال السرعة ديال الصوت. يعني السرعة ديال هاد المركبة مستحيل يثبت فيها إنسان أو يسوقها أي إنسان، لا من ناحية التركيز في السياقة ولا من ناحية ثبات الجسم الإنسان داخل هاد المركبة. وإلا شفتوا بعض الفيديوهات ديال رجال الفضاء اللي كيطلعوا عبر الصواريخ ديال la NASA، غادي تلقاوهم كيفقدوا الوعي ما بين 3 ل 5 المرات نتيجة للضغط.